تحبون الله فاتبعوني قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم والله غفور رحيم قل أطيعوا الله والرسول قل أطيعوا الله والرسول قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين فإن الله لا يحب الكافرين إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك
إنك أنت السميع العليم فتقبل مني إنك أنت السميع العليم فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى فلما وضعت قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضع. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت. كلام كان يا دكتور क्या दिया जाओ हमारा दिन दे दो कल बड़े रहा है ना कल बड़े रहा है ना वाला आपको चल ठीक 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 दिया दिया ठीक وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. صدق الله العظيم. صدق الله